أكيد ولو لمرة واحدة سألت حالك سؤال: ما هو الفن؟ شو هو الفن؟ على إيش وكيف بيتركز؟ نحن بنعتقد وبنتوقع إنه جواب هذا السؤال سهل جدا، ولكن العكس صحيح. لما الناس بتسمع هاي الكلمة بتفكر بالمتاحف واللوحات الشهيرة اللي بإطار ذهبي، التماثيل والأشكال المزخرفة وإلى آخره. وفي هذا السياق بيعتقد بعض الناس وبيقولوا في نفسهم: أنا ماني من كبار المهتمين بالفن والمعجبين فيه، وبصراحة ما بفهم فيه. وبيفكروا بالفن كشيء موجود فقط للمثقفين والفنانين، ولكن الفن في الحقيقة لكل شخص بده يجربه أو يفكر فيه، وهو موجود في كل مكان حوالينا وأكثر من المتوقع، مثل الأغاني اللي بتحبها، الأفلام اللي بتشاهدها، وحتى على المسرح القصائد والأشعار، حتى في بعض الملابس بتلاقي الفن. هل سألت حالك ولو لمرة ما هو الفن؟ أكيد سألت حالك. هاي الحلقة من أفضل الحلقات في هذا البرنامج، لذلك جيب فنجان قهوة كبير أو كاسة الشاي وركز معي كثير منيح وخلينا نبدأ. في كل الأحوال ما فيك تسأل الناس بشكل مباشر عن الفن، لأنه راح تسمع أجوبة غريبة جدا. تسأل حالك هون سؤال مهم: شو هو الفن؟ وكيف فينا نعرفه ونحدده؟ خليني أقول لك أيها المشاهد العزيز، جواب هذا السؤال صعب جدا، وبصراحة أكثر مما بتتخيل. الفن ممكن نقول عنه عبارة عن مجموعة متنوعة من الأنشطة البشرية، أو حتى نشاط لفرد واحد، مثل رافائيل، بيكاسو، موزارت في الموسيقى، تشارلي شابلن في التمثيل الصامت، مايكل جاكسون في الأغاني. المهم بيكون في أعمال سماعية أو بصرية أو حتى أداء حركي للتعبير عن أفكار المؤلف الإبداعي والمفاهيم أو المهارة الفنية، والمقصود أنه يكون موضع تقدير لجماله أو قوته العاطفية. طبعا ما بينحصر فقط في هاي الأنشطة اللي ذكرناها، بل له العديد من الأشكال. عموما كانت الفنون موجودة منذ القدم، من آلاف السنين، حتى قبل ما تتسمى بالفن، وعلى مر العصور اتطورت بعدد من الطرق المختلفة، وبتختلف أسباب إنشائه من شخص للتاني اعتمادا على عدة عوامل بيحددها الفنان ذات نفسه. هو أمر صعب للغاية، هو شيء تمت مناقشته عبر التاريخ، وما في تعريف واحد متفق عليه. ومع ذلك بيتفق كثيرين بأنه الفن هو أي شيء بيصير المشاعر فيك، لأنه العواطف اللي بيتم إثارتها بتعتمد كليا على تاريخك الخاص أنت ومتعلق في قصتك أنت. كل شيء بيندمج مع بعضه لتشكيل هذا الفن. بس ما زالوا الكل بيعرف الإجابة إلا أنت. ممكن يكون هذا واضح جدا، وممكن يكون غامض ومعقد جدا، والنتيجة إنك ساكت ومحرج ومن عدم معرفتك، وفي كثير من الالتباسات والشكوك. ولكن لا تنسى كمان، ما لازم يكون من الصعب قول ما هو الفن، ولكن شو إذا أعطينا هذا الفن بعض التخيلات وأشياء محددة إلى حد ما، مثل كالتالي: أشياء قد يكون الفن قادر على فعلها ويأثر علينا. هلا هي حقيقة واضحة ولكن ملفتة للنظر. انتبه على العروض الأكثر شعبية للأعمال الفنية حول العالم، تتكون من أشياء جميلة فعلا الناس بتكون مبسوطة فيها، مثل زهور الربيع، السماء الزرقاء. هاي أكثر الأعمال الفنية اللي بنشوفها بحياتنا، وهي أكثر الأعمال الفنية اللي بتنباع حول العالم، سواء كلوحة فنية مرسومة أو صورة عادية، وحتى كبطاقة بريدية. برأيك أنت هذا الشيء ما فيه ولو بعض الشك؟ صح هو معقد شوي ولكن فيه بعض الشك. هل يا ترى نسيت الناس شكل الحياة المحيطة فينا مشان يشتروها كصور؟ هل الناس بتخاف من شيء معين؟ ولكن ما في داعي انك تقلق، من الواضح انه الامر مو ضروري. نحن بكل بساطة بنحتاج اشياء جميلة تكون قريبة منا، وحكينا على هذا الشيء بحلقة الجمال، روحوا شوفوها اذا ما شفتوها. هون ايها المشاهد العسل، خطر النسيان، الاشياء البشعة الفظيعة بتتعبنا كثير، واي واحد منا عليه الخطر بالوقوع باليأس والاكتئاب. من الواضح انه هذا هو السبب بشراء الاشياء الجميلة. بالنسبة لنا هي رمز الامل والانجاز. هذيك الاشياء الحلوة مثل الورد والعشب والسماء الزرقاء مثل الامل اللي بنحتفظ فيه لبين ما نحتاجه. على الأغلب رح نحتاجه في وقت لاحق يعني، لأنه فعلا في بعض الأحيان بيطلب منا العالم أنه نلبس أقنعة مبهجة، ولكن تحت هذا القناع في كتير من الحزن والندم اللي نحن ما بنقدر نعبر عنه بشكل بسيط، خوفا من الظهور بمظهر الخاسر وغريب. وهون بيجي دور الفن اللي هو بيقوم فيه، بيطمئننا وبيقلنا انه الألم شيء طبيعي. ولكن يا عزيزي هذا شيء محزن. بعض اعظم الاعمال الفنية في العالم هو جعل ألمنا الداخلي اكثر وضوحا ومتاح في العالم الخارجي. فمثلا الشعور اللي بتشعره اتجاه غنيتك المفضلة ممكن تكون هاي الطريقة نفس الطريقة اللي بيشعر فيها شخص تاني، مثل مقطع موسيقي حزين مثلا. لانه الاعمال الفنية الحزينة، وانتبه هون، ما بتخلينا نشعر بالاحباط مثل ما بيعتقد اغلب الناس، بل بالعكس تماما.
بتعطينا احساس بالترحيب وبترحب فينا وبتقول انه الألم جزء من حياة الانسان. هذا فن ضد التفاؤل الزائف للمجتمع التجاري، هو موجود بكرامة ليذكرنا بانه كل حياة طيبة وكريمة فيها كثير من الارتباك والألم والوحدة والمشاكل. لذلك من الافضل عدم المبالغة بالشعور بالحزن، ولا تنسى ابدا انه كل واحد منا ما عنده توازن ولو بشكل قليل في مكان ما في حياته. نحن بشكل عام اما بنفكر كثير او عاطفيين كثير، هادئين جدا ومرتاحين او متحمسين كثير، ولكن كلياتنا ايها المشاهد الجميل بنتفق على شيء واحد، هو غالبا ما بيجذبنا الفن اللي نحن بنحبه لانه بشكل ما بيعوضنا عن الشيء المفقود، وهو بيعطينا هيك بعض التوازن، بيخلينا متزنين ولو شيء بسيط. لما بنتحرك بعمل فني ممكن يكون هذا سبب احتوائه على جرعة مركزة من الجودة بنحتاجه بشكل او باخر. يمكن يكون هو مليء بالهدوء اللي بنحسده عليه وما عنا اياه، وممكن يكون بيحتوي على الرقة اللي نحن بنحتاجها او اللي عاطفتنا بتحتاجها في وظائفنا وعلاقاتنا الحالية، او هو مليء بالألم والدراما اللي لازم ينمنع عنها. ولكن رغم كل هاي التفاصيل المعقدة نحن بنحتاج الفن. الشيء المثير للاهتمام أكثر هو أنه أحيانا بتوقع مجتمعات بأكملها في حب أسلوب معين من الفن، لأنه بتحاول إعادة التوازن، مثل فرنسا في القرن الثامن عشر. لوحة ديفيد مثلا، كان بده ديفيد الرسم على نقيض من الانحطاط، أو ما بدت عليه بريطانيا في القرن التاسع عشر، لجأوا إلى رافائيل للتخفيف من آثار التصنيع الوحشي. يمكن للفن اللي بيسميه شخص أو بلد حلو أنه بيعطيك الدليل الحيوي اللي فقدوه. في قوة الفن بنشعر بأنه استنرنا وصرنا أكثر توازنا صحيا ونفسيا وأكثر عقلانية. تستمر وسائل التواصل الاجتماعي والإعلان بإعطائنا تلميحات حول الأشياء الرائعة والمهمة. بيخبرنا الفن كمان عن الشيء الرائع والمهم واللي ذات قيمة. بيظهر ألبريشت دورة العشب السحري، بيلفت كونستابل انتباهنا للسماء، وبيذكرنا فان كوخ أنه حتى البرتقان بيستاهل اهتمامنا كمان. وبيتحدى دوشامب وبيحاول فحص الأشياء العادية ممكن يلاقي فيها شيء فني. هدول الفنانين اللي ذكرتهم مانن منافقين بتمجيد الأشياء، ولكن هن بيحاولوا لفت انتباهنا بشكل خاص للأشياء الموجودة في عالم ذو إحساس مشوه وغير عادل. قيمة بيتجاهلها العالم وبيتم إهمالها، وهي قيمة مشوهة بشكل صارخ وغير عادل حقا. الفن بيجلب المعنى والسحر للاشياء اللي بتستحقه بجدارة، وبيعيد هاي الاشياء الى مكانها الصحيح اللي بالفعل بتستحقه. ما في شيء ابعد من الفن الجيد من الدعاية اللي بتخبرك بانه القتل واختيار حزب، ولكن رؤية الفن كنوع من الدعاية هو كمان احتمال، بمعنى تاني هو اداة. الفن الجيد هون بيتشابه بالدعاية، النوع اللي بيشجعك على الكفاح مثلا او اي شيء تاني له قيمة الحكومة بتدعمه. لكن احد طرق التفكير في الفن هو شكل من اشكال الدعاية، اداة بمعنى ما يعني تستخدم لإثارتك فقط للترويج للعالم. من أهم وأجمل العواطف والمواقف بيستخدم مهارته ليخليه جديد وجذاب ويمكن الوصول إليه. قد تكون دعاية للحياة البسيطة أو بحاجة إلى توسيع الأفق أو أسلوب حياة أكثر سعادة وفرح. هو قوة بتنهض لتظهر أجمل جوانب الطبيعة البشرية ومنحها منصة وإعطائها السلطة في عالم صاخب ومجزأ. لفترة طويلة جدا كان الإلهام مصدر إلهام لكثير من الناس، وجذب الفن لنفسه التبجيل والغموض لفترة طويلة في وجوده. نحن بنتصرف مثلا لما بنلتقي بشخص مشهور بنصير مختلفين، تتغير عقليتنا، لازم نسترخي في وجوده. بالضبط مثل ما بنسمع الموسيقى، ولازم نتعلم كيف نستخدمه او نتكلم للفكر والغرض المقصود منه وللي بيعنيه في الواقع كرد فعل لانفسنا ومصدر الدعم والتشجيع المستمر. واخيرا بحب اقول لك كن ذو قيمة في التفكير. فكر ليش بيستمتع هذا الشخص في الفن كتير، هيك فيك تتعلم شيء عنه، شيء منه، وفي الحقيقة يمكن حتى عن نفسك. هذا المصطلح، مصطلح الفن أو الفنون، هو مجرد تسمية على مر السنين، محاولة من الناس لوضعه في تصنيف معين مثله أو بيشبهه. شو هو وليش هو هيك ما دقيق أو معروف بشكل دقيق، ولكن في الحقيقة هذا ما بالضبط اللي بيحتويه الفن بعينه. تجربتك الشخصية معه والمعنى اللي بترسمه مختلف، تتفاعل الناس بشكل مختلف مع الفن. الفن بيعطينا الفرصة لرواية القصص، قصص بتتسجل في التاريخ واستفاد من عواطفنا بطريقة ما في أي شيء تاني مثله بيدفعنا لعمل ذلك وبنفس المعنى. في الأخير عزيزي المشاهد، بعد هذا التعب وهذا التعقيد كله بمعنى الفن، وبعرف أنه حلقة اليوم كانت شوي صعبة، فيك تعيدها مرة تانية، ولكن في الحقيقة الفن هو فن وشيء معقد بالفعل وما فينا نشرحه بكم سطر. في الأخير إذا حبيت الحلقة لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، ولا تنسى متابعة الحلقات القادمة، وروح شوف هلأ الحلقات السابقة. وشكرا على المتابعة، والسلام كالعادة، إلى اللقاء.